السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم راح نعملو هليلة الشيكولا اللي تذوب في الفم، سهلة وسريعة، تخرج لك كمية كبيرة لاباس بها. سجلي الوصفة للعيد، وهادو الهليلات راهم مطلوبين بقوة هادو اليامات. خليكم معايا خطوة بخطوة ونروحو المقادير. نسحقو كاوكاو يكون محمص مليح ومرحي، البيض، خميرة كيميائية، مارغرين، سكر ناعم ومايزينا وحلوة الترك والكاكاو. دوك نهضروا بالتفصيل شحال استعملنا في هذا الوصفة. لهنا درت 500 غرام مارغرين طرية بدرجة حرارة الغرفة، وراني نضيف السكر الناعم. درت 8 مغارف كبار معمرين كيما راكم تشوفوا، يكونوا معمرين سكر ناعم، ونغرب لهم هكذا باش نيفيتيو هذوك الحجرات des fois يجوا هكذا حجرات في السكر الناعم، لازم نيفيتيوهم. ونخلطوا الخليط تاعنا بال mixeur، من احسن mixeur ولا pétrin. لهنا زدت 4 مغارف زيت يكونوا كبار، 4 مغارف كبار زيت، يعطينا هشاشة للحلوه تاعنا. وخلط، دخلت الزيت مليح مع المارغرين، ونبداو نضيفو في البيض تاعنا. درت حبه الاولى وخلط، دائما ديروا هكذا، ضيفوه بالحبه، ضيفوه بالحبه وخلطوا. كملت هذوك 4 حبات بيض اللي عندنا. زدت حلوة الترك قيس 10,000، شري قيس 10,000 ولا 20,000، انا درت قيس 10,000. فتيها وخلطيها مع 2 مغارف كاكاو، وزدت كاس كاوكاو وخلطت. la vanille، مغرف كبيرة la vanille. ولا انا حسيتها ماهيش foncée، زدت لها 2 مغارف واحد اخرين كاكاو وخلطت. زدت كاس تاني تاع الكاوكاو تاعنا. صافي كلش درت 4 مغارف كاكاو و2 كيسان كاوكاو محمصين ومرحيين، يكون محمص مليح باش يعطينا النكهة هذيك تاع الكاوكاو الشابة. وها الكريمة تاعنا اللي تحصلنا عليها. لهنا درت 4 مغارف معمرين مايزينا قيس 75 غرام، ودخلتها في الخليط تاعنا هكذا. ندخلوها مليح في الخليط. تحبي تكملي خلطيها بال batteur معليش. وبديت نضيف الفارينه. لهنا درت 2 كيسان الاولين هادوما، ديرهم على ضربه. ودرت مغرف كبيرة خميره كيميائية. بطبيعة الحال لازم نغربلو الفارينه باش حلوتنا تجينا خفيفة. وبدا يضيفي في الفارينه غير بالعقل. لهنا درت كاس تاني وبديت نجمع فيها. صافي درنا 3 كيسان لحد الساعة. لهنا كاس الرابع. لهنا بدلت البول هذاك خاش لازمني حاجة واسعة. الكاس الخامس تاع الفارينه والكاس السادس. شوفوا هنا لازم القوام يكون طري. لهنا درت 6 كيسان فارينه حوالي 800 غرام، وكل وحده والفارينه تاعها. حذاري هنايا parce que انا دايرين كاوكاو دايرين كاكاو ينشفوا العجينة بطريقة رهيبة، لازم ديروها طرية على العجينة تاع الصابلي اللي تكون بلا كاكاو. لهنا خديتها تريح واحد نص ساعة، لقيتها القوام زاد نشف لي العجينة، بصح القوام juste. لهنا وزنت les boulettes تاوعي. 35 غرام، لا توزنيهم 30 غرام حيخرج لك كمية كبيرة لاباس عليها. انا هذه commande درت وزنتها 35 غرام للحبه. كي تكوني للدار ليك ديري 30 غرام فيها بركات، تخرج لك كمية كبيرة بالبزاف. الاخطاء اللي تقدري تطيحي فيهم، تنشفي العجينة من بعد العجينة تبدا تتفتت لك، ديري كيما قلت لك هكذا باش ديري هذا الحربوش تاع الهليلات ما يتشققلكش. هي تتشقق خاطش فيها الكاوكاو هذوك الحبيبات، وكي تعودي ديري هكذا الحربوش هذاك شغل الهواء يدخل في الوسط، لازم تسايسيها، لازم تسايسيها غير بالعقل باش تشكلي الهليلات تاعك بلا تشقق. دخلوها للفرن يكون مسخن من قبل وخلوها تطيب على 180 درجة، هي ما تديش طياب بزاف، واحد 10 دقائق على حتى ربع ساعة على حسب الفرن تاعك. وشعلي لها شوية من الفوق، خاطش كي نديروها glaçage تاع الشيكولا شغل تطرى، لازم طيبيها من الفوق. وعسوها مليح خاطرش حاجة تاع الكاطو اللي فيه الكاكاو شغل يخدعك، عسوها مليح باش ما تحرقلكمش. لهنا دوبت قيس 500 غرام شيكولا، تديكم هذه la quantité قيس 500 غرام شيكولا مع نص كاس كاوكاو محمص مليح ومرحي، وديروا 6 مغارف حتى 7 مغارف زيت، لخاطرش هذاك الكاوكاو يتقل لنا الشيكولا تاعنا شغل ينشفها صافي، لازم ديروا الزيت ما تخافوش. حنا هادو الايام راهم باردين، بصح يامات الصيف ماشي كيف كيف، ما تكتروش الزيت. خليتهم ينشفوا، بعد كي ينشفوا نقيتهم من تحت هذوك الزوائد ودرتهم في ليكيسات تاوعي. وهاي ليك الهليله تاع الشيكولا تاعنا، الذوق خرافي بنه. شوفوا لي كيفاش جات طرية وهشيشه ما شاء الله. جربوا الوصفة وشاركوني الصور، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام الى فيديو مقبل وصفه جديدة.